ايه خالتي انا رجال، والرجال بيضعف بلحظة، وبحاجة حدا يستند على كتفه لما يشوف الدنيا عم تقسى عليه كثير. بعرف حبيبي، بعرف. فارس أنا خايفة عليك، وبنفس الوقت خايفة من قصة سوسن. مالي متأكدة إنه كان لها علاقة مع فوزي أو لا. أنا يا ابني عم فكر بمنطق، وأنت عم تفكر بقلبك. حاول إنك تفكر بالعقل يا ابني.